سلام البنات، مرحبا بكم فيديو جديد في ماشين سويفا لايف. كنتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوش الضغط على زر لايك الى عجبكم الفيديو، ديروا سبسكرايب وتخليوا لي كومونتير ديالكم سواء عجبكم ما عجبكمش، اقتراحاتكم باش ديما يكون الافضل. وكنشكركم. Mettez sur le bas-côté sur votre trajet. La bébé. On va faire au petit tour. Ah non, c'est pas par là, ça c'est les toilettes. C'est là la rentrée. L'entrée. Merci. Je règle ma caméra. Hop. انا عشت وانا ما عرفتش انا هذه الطباع، سينو انا باغا ندير بحال هذا لو جون هذا للفراش اي با سات كولور trop chaud en même temps ça tient. Hyper nude. Oui, mais tu peux très bien. Sinon, Ah oui. Alors, le coton. 150 Smart le coton comme. Juste trouver. ديالك وداكشي داك لي فاليز تما غيجي مانيفيك. انا قلت تجي في اللايف طبلات كحز كحز ويجي تما زوينين هادو، وراه ماشي شي ماتيير الصراحه، راه غير داكشي ديال سليكه بنت عليكا. هادي ما غتعطي بزاف ديال ليكليراج في الدار. كتقول انت كضحك، راه قلت لك سبونسوريزينغ هذا اللي كيدو لك غنبقى جالس حداها كنبقى ندير له ياكا. Ça fait du bien d'allumer sans la smitron pour les ampoules connectées, donc n'hésitez pas à demander. Ah non, les 10 pièces 1,75€. جوج 4 6 8 هادو 8 هادو 10 pièces normalement. Les bouge. Ce sera 3€ هكا. C'est pas grave, l'essentiel que غنمشي نوري البنات كومون خدنا شي بيرات بحال هكا pour les miroirs. Oui, j'adore. Tu vois? Mais je sais pas si شو كان كيدير هكا تلبس. Non. Ils sont juste là. هما اللي هما هادي كتريقل لك ليغاج. حنا عندنا هاد لي زامبول هادو الصراحه سون مانيفيك. هادو tu peux changer tu
peut changer de couleur par exemple. Non, هذه جات عليا jaune. Il n'y a pas de changement de couleur fait. Et bon. télécommande رخيصة ماشي خاص الروتور بحال هكذا لامبول لي دو امبول هكذا وهاد اللعيبة هادي. Ils ont déjà dit les principales là, c'est pour un meuble chaussures. Sauf que je n'arrive pas à trouver le meuble chaussures. هذا صم امينوكس. انا قلت لكم وحده كتجمع هذاك. كيفاش؟ بون بقى انا حيرة بين هذا. ديري هنا شي لعيبات تحط فيها، ديري هنا شي وفهمت تحط وجاي في حتى هذا تحط هذا نورمالمون في التصويره اللي دايرين هما تقدر تحط مي هو جاي بحال شي بوكس كبير هذا بابا جو سي با ما هادو صغيرين وعندي السباب بزاف. هذا كاين الفوق في واحد لاشون محطوط فيها هذا كان الفوق الا مازال ما بدلو حتى شي حاجه. ولا ستيل جبدني البنات لا شنو هادشي وي سي دي شيز داكور كيتب والله الا اللي بغات دير شي عندها لا بوسيبيليتي دير شي كوان ولا شي حاجه شو على شكل فيه واو Oh là là, ça fait joli quand même. Là. Ouais, la galerie. Oui. La petite chambre, ce que j'adore chez Ikea, c'est les petites chambres. Il y a des huiles. Notre fenêtre les bras douce, fluidez. Non mais ça fait joli والله. Ça c'est pour les petites filles. Ce style. هذه بحال عندك une jungle في ta chambre. هذا خلص لي كوكي. Oh lolo, ça fait joli ça. Il me ressemble. أمين ها هو اللي بغيت. هذا يا اما انا يا اما هو. والله زوين. طالت عندها قيمة وشن. Ça fait joli ça. Ça fait اجي نصوروا نيشان باش نخرجوا من لا ميم. Ça fait joli ça. Il veut faire un petit dîner là romantique. هذا شحال مزيون. او بيان سور هذا غندخلوا لدواتنا. باش كيعجبوني ايكيا ما كاين حتى شي مكان ما خاوي. وشنو كيعطيك ايدي سي كو البنات ردوا البال اللي كيجيو لايكيا كيقول لك هنا عندي مثلا هاد لا بيس داري فيها 35 متر كاري مثلا كيقولوا 35 متر كاري كيقول لك ها كيفاش دير باش تورغانيزيها. شوف كانابي ا كوتي ديال لا تيلي اللي هي تو دروا عندنا لا شامبر اي بي ديريكتومون كيقول لك ها فين تقدر دير ان موبل شوسور. لا سال دو بان ديالك كامله ايكيبي طق. باب الدار كي درت اميناجيها فرانشمون يا با ميو. non يا با ميو كسا. ها لا كويزين كيفاش تكون فرانشمون سي بور سا I love IKEA. دي كويزين اميناجي كيف ما قلت لكم مثلا هاد لا كويزين كيقول لك فيها 15 متر مثلا هكا. هادي واحد. Ça fait beaucoup.
هادي زوينة. هوب هوب. وهنا كاينين دي بوست ايكيا ميرسي على كي كويزين. هنا كتجي مثلا واش يخدم ليا ايدي موا. مثلا هنا في لا كويزين كدير مثلا لا مثلا هادي ديماغي وكتبدا تختار لا شامبر ديال لا بياس ديالك. تشوف لو جونر دي كويزين. مثلا غنحط انا حطيت جوج ديال لي طابوري هنا، مثلا واحد هنا. غنجي نحط كريسيات ممكن ندورو فيهم اللعيبات زوينين صراحه. مثلا غنحط لا فيسيل هذا باش نحط لا فيسيل نديرو هنا مثلا. شتي ها هو بنت لي لا سورفاس. مثلا حطيت هنا غنحط واحد هنا وواحد هنا. غنجي مثلا وغادي ندير جو سي با ان بوفي نحطو الوسط. غنحطو هنا البوفي هذا مثلا ما بقاش عاجبني غنمسحو. غنحط البوفي هنا. غنشوف غنشونجي دو كولور مثلا ندير اوتور كبر. تابل سوليوشن تابليشيت ميم هو كيبروبوزي عليك دي كيبروبوزي عليك شي لعيبات بحال هكا. شنو مثلا لا فونيتر. مثلا عندي فونيتر بحال هكا جو في لا ميتر لا. عندي وحده مثلا هنا مثلا وعندي هنا عاوتاني هنا عندي وحده وهنا عندي وحده. مي غنقول له مثلا نقول له بغيت نشوف هكا الانترفاس ديالي. بغيت نجيب هذا لهنا. البوفي بغيت نديرو في لو كوين. Ça dépend, mais vraiment ouais هاد لا ديكاتلون des idées pour les pros. بحال هكا كيفاش يكون عندك ان بيرو اميناجي مثلا ايكيا بيزنس. انا حتى كيدخلوا الناس يشوفوا لي بيرو كيفاش يصاوبوهم. بون ça peut aider quand même. البلاك شريف ما بديتو انا اللي كنت معاها وي جو سي بيان الناس باقت داخل بيبي لا برا انا داخل نخدموا نديرو دي هاي لا فون اللي كتعجبنا ديما قبل اللي باغي شي شجيره ماشي ناتوريل. اه وي اه وي سي با ناتوريل هذا. شو هادي فنه هادي. اوه سي مينيا. شوطو هاد لو غوز المغلوق. وي ناخدوه خذو. حرارة ناقص 14 صعبة ولكن في البرد في الصيف خصك تدخلها. مشتو جينا بوغ récupérer le meuble. Je sais pas où mais قالوا لنا بلي l'allée 10 ou la place 8 donc ça on est واقفة قبالته. ايوا ها هو جابوا منه بون. وهذا بروس عليها لا ريفيرونس البنات اللي عجبو. ابري ما نمونطو ونوريه لكم
حبيباتي احبائي ها هو 69.95 مي مانيفيك صراحه. واو انا حبيت هاد لا كولور خشب باسكو بغيت نبدل شي شويه لونطري من تو سكي بلون. جيم شويه شونجي. هذا ماكا يا سماكا بون اون اسبيرون كون ريكوبيريوه ونمشيو بحالاتنا باسكو بان ليا ثقيل ما نقدرش. وسي امي جي بون ثقيل جي با بو. هيا هكا ماين ثقيل عليك. هوا وداك لو بتي ساشي ديالي اللي خديت منه داك لي تروك. اي فوالا on va sortir. يلا لو ريست حنا هازين مشترياتنا من الحيحة. سيتي لي توست